السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس، وما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. على بالي كامل سمعتو خوتي بالفاجعة اللي صرات في ولاية عنابة تاع الطفل عزو صاحب 3 سنوات بالمدينة الجديدة دراع الريش بولاية عنابة. وهذا الطفل خوتي جا ضيف لعنابة الحفلة تاع BEM، قال لك هو 3 سنين ما يعرفش، لقى الباب مفتوحة يخرج. وكما على بالكم صارت فاجعة في ولاية عنابة، الناس كامل سكان الحي يحوسوا، رجال الدرك الوطني ليل ونهار، الحماية المدنية، المهم كامل على بالكم بهذه القصة. وبفضل الله عز وجل اليوم الجمعة 11 جويلية 2025 تم العثور على الطفل عزو. ها يا خوتي شوفوا الفرحة الهستيرية تاع الوالدة تاعو كي لقات وليدها. راهم لقاوها الطفل. الحمد لله يا رب. الحمد لله يا رب. ماما قال كيما شفتوا خوتي الحمد لله الحمد لله الطفل رجع لأهله، وفرحة سكان المدينة ورجال الدرك الوطني على عودة الطفل المفقود خوتي، الحمد لله الحمد لله. المهم خوتنا عسوا ولادكم، النصيحة اللي نقدروا نقولوها عسوا ولادكم عسوا ولادكم، خاصة في فصل الصيف والناس اللي تروح للبحر هكذا خوتي. اتهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفارقنا بلادنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.